حال يا جماعة، إن شاء الله طيبين بشوي عن حال. والله من زمان يا عزيزي وعزيزتي المشاهدة عن الكاميرا وعن الغرفة وعن الشاشات وعن الإضاءة وعن هالمكان الجميل هذا. أولا قبل لا أبدأ، مثل ما قاعد تشوفون العنوان رأي الناس عني، هذا المقطع الثالث. البث المباشر الأول اللي جمعنا فيه حدود 300,000 دولار، والمقطع الثاني كان بعد البث المباشر اللي جمعنا فيه $1,000,000 والحمد لله بيجعله في ميزان حسناتنا. وهذا هو المقطع الثالث بعد ما جمعنا والحمد لله 11,000,000 دولار. الحمد لله ربي يجعلها في ميزان حسناتنا وتوصل للناس المحتاجة. فرأي الناس عني مثل ما هو بالعنوان، رأي الناس عني بكل بساطة أشوف كلام الناس وأرد عليه. اليوم راح أرد على أغلب الكلام اللي انتشر بالسوشيال ميديا. اللي مو فاهم شيء بكل بساطة ولا أطول عليك يا عزيزي المشاهد، أخوكم اللي قدامكم سوى فكرة مقطع أو فكرة بث إني حبست نفسي 12 يوم في 4 جدران إلين أصل لمبلغ $10,000,000 اللي يساعد 100,000 أسرة عربية وإفريقية. والحمد لله وكل ثقة بالله ثم بأهل الخير وصلنا للمبلغ هذا لا وأكثر، فوق $11,000,000 اللي يساعد 110,000 أسرة عربية وإفريقية. ربي يجعلها في ميزان حسناتها. الحمد لله جمعنا ال11 مليون، والشعور اللي حسينا فيه مع بعض على الإنجاز العظيم اللي سويناه يا إلهي اللحظة اللي بعد 12 يوم طلعنا من الغرفة هذه وإحنا كل المصاعب اللي مرينا فيها، كل الأشياء اللي مرينا فيها أنا والشباب أنتوا كنتوا معانا، كلها انزاحت عن الكتف لأنه وصلنا للهدف وساعدنا أخوانا وأشقانا، ومهما كانت المصايب ما توصل لمصائبهم، فكان شعور جدا جميل والحمد لله. ولكن مثل ما يقولوا ما في قصة جميلة تكتمل أبدا. 11 يوم من البث المتواصل نجح خلالها أبو فلة في جمع $11,000,000 لدعم المبادرة لنجعل شتاءهم أدفى. نصف هذا المبلغ سيخصص لدعم جهود المفوضية للوصول إلى العائلات اللاجحة والنازحة ومساعدتهم خلال الأشهر القادمة. طبعا بعد التغريدة هذه من المفوضية كثير من الناس صاروا يهجمون بالتعليقات. هذه تقريبا 3 سنين أنا بالسوشيال ميديا، أقسم بمن أحل القسم إني ولا مرة شفت هجوم فظيع مثل هذا مر علي بحياتي. صاروا في ناس يقولون هذه الحملة مو حملة لإخواننا وأشقانا، هذه حملة للمفوضية، هذه حملة سرقة، قاعد تستغلون العاطفة بأنكم تأخذون الفلوس. أبو فلة أخذ نسبته والمفوضية راح تأخذ نسبته وجهات ثانية راح تأخذ نسبته، وما راح يوصل للاجئين إلا 10%. كلام وكلام وكلام وكلام، وكثير من الناس نزلوا مقاطع وتكلموا عن الموضوع هذا وتهجموا بشكل مجنون. يا رجل دخلوا في النوايا. المهم مر يومين تقريبا على الموضوع أو 3 أيام تقريبا، أنا كنت ما أقدر أرد وما كنت يمديني أتكلم عن الموضوع لأن انصدمت بكمية الناس اللي تكلمت عن الموضوع وفهمت الموضوع بشكل خاطئ. لهذا اليوم يا عزيزي المشاهد أنا ودي أقول لك شيء واحد، جملة واحدة أبيك تثق فيني، وأيضا راح أعطيك بالأدلة إنه كل المبلغ بإذن الله الواحد الأحد راح يوصل لإخواننا وشقانا، كل المبلغ. وإذا كان في نسبة راح تنأخذ راح تكون من 4 إلى 6% فقط لا غير. ولمزيد من المعلومات رابط تحت بالوصف للموقع الرسمي لهم. أوكي بكل بساطة عشان أوصل لكم الفكرة، لأني أنا أعتذر، الغلط مو منكم ولا الغلط من المفوضية ولا الغلط من أي جهة من الجهات اللي ساهمت بالمشروع هذا، الغلط مني أنا أعتذر. أنا المفروض المقطع قبل البث أشرح لكم بالضبط طريقة توزيع المال، كيف إن أخواننا وشقانا راح يوصل لهم المبلغ. بكل بساطة فكرة المشروع أتت بمبادرات محمد بن راشد آل مكتوم العالمية، والجهتين المتعاونة في هذه المبادرة اللي راح تساهم وتساعد في تطبيق هذا المشروع اللي هي المفوضية السامية لشؤون اللاجئين والشبكة الإقليمية للطعام. المبلغ الإجمالي بالضبط اللي جمعناه اللي هو 11 مليون تقريبا راح يقسم إلى نصفين، كل جهة رسمية راح تاخذ نصف المبلغ وراح تهتم وتساهم في تطبيق المشروع في الميدان. يعني عزيزي المشاهد بكل بساطة المفوضية راح ياخذون نصف المبلغ، والشبكة الإقليمية راح تاخذ نصف المبلغ، وكل واحد فيهم راح يطبق العمل بأسلوبه الخاص في الساحة. لهذا السبب المفوضية قالت في تغريدتها نصف هذا المبلغ سيخصص لدعم جهود المفوضية للوصول إلى العائلات اللاجئة والنازحة ومساعدتهم خلال الأشهر القادمة. أنا عارف التغريدة غير واضحة بشكل كبير، أنا عارف إني أنا ما وضحت الكلام هذا لكم من البداية، عشان كذا أنا أولا قاعد أعتذر منكم إني أنا ما وضحت لكم كل هالأشياء هذه. يا جماعة المشروع الخيري 150,000 إنسان تبرع بهالمشروع، كمية الأجر يا إلهي، كمية الثقة اللي الناس وثقوا فيني أو وثقوا بالجهة الرسمية أو وثقوا في المشروع الخيري كامل اللي ساهموا بكل المشروع هذا. أنا آسف إذا أي واحد منكم أو الناس اللي نشروا أدالوا على الخير كفاعل، أنا آسف لو أي واحد فيكم قلت ثقته أو فقد الثقة أو صار أو توقع أن إحنا سرقنا أو سوينا الشيء. أنا آسف، لأنه والله شيء جدا جدا يا أخي جدا يألم القلب. والله أنا أعتذر إني ما وضحت الأشياء هذه، وخلنا نحط الاعتذار على جنب لأن الاعتذار مو مهم. الآن الشيء الوحيد اللي راح يطلبه المشاهد أنت
انت يا عزيزي وعزيزتي المشاهده، هل المبالغ هذه راح توصل؟ نبي تغرير مالي للمشروع، ما نبي اعتذاراتك يا ابو فله. شكرا لك، احنا نعرف نيتك الصادقه، ربي يتقبل نيتنا يا رب ويجعلها اجر لنا، بس دنيويا نبي نعرف هل المساعدات وصلت لاخواننا واشقائنا. انا بقول لك يا عزيزي المشاهد، مثل ما كل مشروع خيري ساهمنا فيه وسويناه مع بعض من بدايه القناه، من المسجد يا عزيزي المشاهد الين المشروع هذا اللي جمعنا فيه 11 مليون دولار، الحمد لله. كل مشروع خيري كنت انزل لكم توثيق لهالمشروع خيري، مقاطع رسميه له، وايضا تقارير رسميه عشان تعرفون ان المشروع هذا طبق والحمد لله. وايضا نفس الشيء اقول لك يا عزيزي المشاهد، المشروع هذا صحيح انه اكبر واصعب انه يتم توثيق كل شيء، بس والله لا يتوثق كل شيء باذن الله الواحد الاحد، لاني كل ثقه بان المال راح يوصل للناس المحتاجه، بعيدا عن كلام الناس وتعليقات الناس اللي فهمت الشغله غلط، وبعيدا انا قاعد ابرر للناس اللي نيتهم صافيه ويبون يعرفون هل المبالغ هذه وصل لاخواننا واشقائنا، هذول هم اللي قاعد ابرر لهم. اما الناس الثانيه وللاسف الناس اللي انا ما ودي استخدم مفردات سيئه، ولكن ناس وسخه تنتظر اي غلطه واي زله، انا هالناس هذول ما قاعد ابرر لهم، انا قاعد ابرر للناس اللي وثقت فيني، وثقت بالجهات الرسميه هذه، واكد لكم ان كل شيء راح يوصل لاخواننا واشقائنا، راح يكون فيه مو تقرير مالي، لان التقرير المالي يا جماعه هذا يكون سنويا، شيء صعب انه يطبق، ولكن تقرير مهني يؤكد لكل مشاهد ويوصل لكل مشاهد التخطيط، المبالغ لاي عوائل وصلت وكم الفائده، وكل عائله كم اخذت، والمبلغ كامل كم وصل، واكد لكم الشيء هذا راح يكون موجود. وايضا فوق هذا انا بنفسي راح اكون موجود، والله ودي وحلم حياتي اني اكون موجود في الساحه مع اخواننا واشقائنا في المفوضيه واي جهات رسميه ثانيه قاعده تساعد اخواننا واشقائنا، ودي اكون معاهم في اللحظه هذه واوصل لكم الصوره واوصل لكم الناس شلون قاعد تعاني والشيء العظيم اللي قاعد نوصله للناس والمساعدات اللي قاعد نوصلها. وايضا راح يكون في تقرير مهني بالضبط من الف لياء لكل الاشياء هذه باذن الله الواحد الاحد. طيب الله يعطيك العافيه ابو فله، انت وضحت لنا كيفيه توزيع المالي وكيف ان المفوضيه قالت الكلام هذا وفهمناه غلط، او ان ما كتبت بشكل صحيح واضح. طيب احنا فهمنا كل الاشياء هذه وفهمنا انك راح توثق كل الاشياء هذه، وللمعلوميه يا جماعه انا ما راح اوثق الاشياء هذه فقط من اجل المصداقيه، لا، وايضا من اجل اني انا ابي اسوي الشيء هذا، شعور جدا جميل وابي اوصله لك يا عزيزي المشاهد. طيب يا ابو فله راح توثق كل هالاشياء مع الجهات الرسميه، اوكي جميل، بس متى راح يطبق المشروع والشتاء قرب يخلص؟ طيب انت قلت ان الاسره الواحده راح تاخذ 100 دولار، هل ال 100 دولار كافيه لاسره واحده؟ ها؟ اوكي، جوابا للسؤال الاول، المشروع راح يطبق في الشتاء هذا وليس الشتاء القادم، كل المشروع راح يطبق في الفتره الشتويه هذه، وباذن الله في اواخر الشتاء هذه راح اكون موثق كل الاشياء اللي صارت، وايضا مع التقرير الفني الخطه وكم العائلات المستفيده من المبلغ كامل. فجوابا على سؤالك الاول، اي نعم راح نلحق، لان اصلا الان الامور قاعد تطبق، الان المبالغ قاعد تروح وتطبق باذن الله، والمفوضيه اصلا بكل مساعداتها الان اصلا بالساحه وقاعد تساعد، وايضا الشبكه الاقليميه للطعام اللي تاخذ نصف المبلغ ايضا هي الان بالساحه وقاعد تطبق كل شيء، فقط عليه المبلغ راح يوصل لهم، راح يبدون يكملون شغلهم اللي هم اصلا سنويا قاعد يسوونه. فالفكره يا عزيزي المشاهد لو لاحظت المساعدات موجوده حاليا بالساحه، فقط المبلغ راح يوصل لحسابهم الخاص وراح يبدون يطبقون الاشياء بالشكل اللازم. لا تتوقع ان اغراض الدفء او المخيمات او المستلزمات اللي يحتاجونها اخواننا واشقائنا راح تنشحن من مكان وترجع لمكان، لا، هي موجوده، ولكن فقط اول ما يجي الصرف المالي راح يمسكون ويعطونهم لاخواننا واشقائنا باسرع وقت ممكن. هذه طريقه التعامل في المفوضيه وايضا في شبكه الاقليميه للطعام. وتذكر نقطه يا جماعه، اثنينهم مختلفين عن بعض، المفوضيه ليس لها اي علاقه بشبكه اقليميه للطعام، كل واحد فيهم راح ياخذ نصف المبلغ، علشان كذا كل هالاشكاليه صارت، كل هالمشكله صارت بسبب سوء فهم، وانا الغلطان فيه اني انا ما شرحته من البدايه. السؤال الثاني ابو فله، هل ال 100 دولار كافيه لاسره؟ اي نعم كافيه. عزيزي المشاهد لا تستهين ابدا بمبلغ 100 دولار، وكيف انه يساعد بشكل كبير ولو حتى بشكل جزئي بسيط. انتوا تعرفون المقطع اللي انتشر يا جماعه، مقطع الطفل اللي انتشر اخر فتره قبل يومين، الطفل اللي قاعد ترجف اللي كانت تحتاج للدفء. بالله عليك ال 100 دولار كم دفء راح تعطي لاطفال لناس؟ لو نفترض انهم فقط راح ياخذون دفء شهر فقط، او نقول اسبوع، انا باخذ اسوأ الاحتماليات. الزين عزيزي المشاهد، هل انت مستصغر ان قدرنا نساعد 100,000 عائله او 110,000 عائله بان ندفئهم اسبوع؟ 100 الاجر يا جماعه، ولا هي ترى اكثر من اسبوع، تدفئ لمده شهر. يا عزيزي المشاهد اجي معاك واقول ال 100 دولار ما تكفي اسره مكونه من 3 افراد، ما تقفل عليهم نص ايجار، ما تجيب لهم مخيم مثلا، ما تجيب لهم طعام مثلا. يا جماعه والله اللي سويناه فيه كميه خير. ليش الهجوم الغريب هذا؟ انا صدمت من الهجوم هذا، اول مره بحياتي يوصل لي هجوم فظيع بهالشكل. يا جماعه اقسم بالله العلي العظيم بدون ذكر اسامي، وما ابي اطلع مقاطع الناس اللي قاعد تتكلم، ولكن موجوده باليوتيوب، اللي قالوا ان ابو فله كافر، والله كفروني يا جماعه، اقسم بالله قالوا عني زنديق.
يا جماعة صديق اسمها صح، حتى الكلمة ما أعرف أقولها، وقالوا عني سرقت فلوس ودخلوا في النية. يا جماعة من بداية المشاريع الخيرية وأقول لا تدخلون بالنية، لا تدخلون بالنية، إلى الآن مستمرين ولا كفرتوني بعد. أنا انصدمت، أنا ما قدرت أرد، والله انصدمت. المشروع اللي فكرته خيرية، مساعدة إخواننا وأشقائنا اللاجئين، اللي بإذن الله والله أعطوني فقط شهر أو شهرين، أقل من شهرين، إني راح أنزل لكم مقطع يوريكم كل التفاصيل وكل التقرير المهني وتوثيق لكل شيء بإذن الله الواحد الأحد. وهذا وعد مني أنا. وشيء صراحة كثير يقولوا لي لا تحمل المسؤولية، هذه أنت سويت اللي عليك، خلي الجهات تتحمل المسؤولية. لا والله أنا راح أتحمل المسؤولية. ليش؟ لأني أدري أن في كثير وثقوا فيه، كثير نشروا إن كانوا من صغير لكبير. هذول الناس هم في ذمتي، راح أسأل عنهم، وأكد إني بإذن الله الواحد الأحد لأريح ضميركم كلكم، كل من شك، والشك طبيعي، وأنا متفهم كل الشكوك اللي صارت وكل التعليقات اللي سمعتها اللي قاعد تقول أبو فلة مسكين وهي الجهات المعنية هم اللي سووا كل هالشيء. لا يا جماعة، راح أؤكد لكم كل شيء، والمبلغ راح يوصل بإذن الله الواحد الأحد. أولا راح نؤجر فيه وربي يجعلها في ميزان حسناتنا، وأنا موقن إن كل واحد تبرع نيته صافية لوجه الله بإذن الله الواحد الأحد. هذا أول شيء. ودنيويا بإذن الله الواحد الأحد راح أأكد لكم إن المبالغ وكل الأشياء اللي دفعتوها بإذن الله الواحد الأحد واصلة لإخواننا وأشقائنا. هذه نقطة انتهى. الآن راح أجي لناس كثير نزلوا مقاطع وتكلموا عن أشياء أنا قلتها في بث المباشر: اعتنق الإنسانية ثم اعتنق ما شئت من الديانات. ويوم طلعت من الفرحة حضنت بنتين. هذه الأشياء لعلك تنصدم منها عزيزي المشاهد، أو إنك ما أعطيتها انتباه، أنت منصدم إني قاعد أقول لك الكلام هذا. إي نعم أنا سويت الأشياء هذه، إي نعم أنا قلت ما يهم الدين، إي نعم أنا قلت اعتنق الإنسانية ثم اعتنق ما شئت من الديانات، إي نعم لما طلعت حضنت بنتين، إي نعم أنا سويت كل الأشياء هذه. كثير من الناس تكلموا عن الموضوع هذا وقالوا إن المشروع الخيري هذا مو مشروع خيري، بل هو سم. هذا السم مدسوس بالعسل. إن أبو فلة قاعد يوصل إيحاءات للمجتمع بشكل غير مباشر للفئة الشباب، إنه يحاول يلحدهم، يخليهم ملحدين. أنا ما راح أجادل بالنقاط هذه، ما راح أقول لكم ليش قلت الكلام هذا، وهل قلتها بنية صافية أو قلتها بنية خبيثة وأحاول إني أخرب المجتمع. لا، أنا ما راح أتناقش يا عزيزي المشاهد معاك، أنا ما قاعد أتناقش. وللأسف في كثير دخلوا بنيتي أصلا ولا فكروا، دخلوا بنيتي قالوا هذا كافر وقاعد يسوي كذا وكذا وانتبهوا منه. والله في قسم بالله عدد كثير، بس والله ما بأذكر اسامي لاني انا مسامحكم. تدرون ليش؟ لاني انا غلطان. ما راح اجادل بالنقطه هذه يا عزيزي المشاهد، انا غلطان. انا غلطان يوم قلت اعتنقوا الانسانيه ثم اعتنق ما شئت من الديانات. انا غلطان، بحثت عن الجمله هذه وعرفت معناها الحقيقي. انا غلطان يوم طلعت وحضنت بنت، مع ان هذه مو من عوايدي، ولكن انا غلطان واعترف بخلطي. انا انسان يا جماعه، انا انسان اخطئ، انا ماني ملاك، انا انسان مخطئ، وخير الخطائين التوابون. مو لان عندي 24 مليون مشترك، شكرا لكم وصلنا 24 مليون مشترك، او عندي عدد كبير من الناس اللي قاعد يتابعوني راح اكون معصوم عن الخطا. انا انسان يا عزيزي المشاهد، انا اخطئ، وهذا انا امامكم وانا خاطئ اقول لكم انا اعتذر على الغلط هذا. وشكرا لكثير من الناس الكبار الشيوخ اللي تكلموا بالموضوع هذا بشكل سلمي، وصلوا لي الفكره، ومعنى جمله اعتنق الانسانيه ثم اعتنق ما شئت من الديانات انها خطا كبير، ان الكلمه هذه تقال، ووصلوا لي اياها يا جماعه بين 100 خط بشكل غير هجومي، بشكل راقي، بشكل بين مليون خط. ما دخلوا بنيتي، بل انهم قالوا راح نرد امام الناس لان نبي نوعي الناس، وليس عشان انهم يفضحوني، وليس علشان انهم يدخلون في نيتي او يتهجمون علي. هذول كلهم والله ابوس فوق راسهم واقول لهم شكرا لكم، لان احنا نتعلم من بعض، كلنا نتعلم من بعض. انا انسان اذا اخطيت، اذا ما لقيت شخص يفتح لي يده ويعلمني شو اسوي؟ انا اذا اخطيت، اذا لقيت كل الناس اللي قدامي قاعد يهجمون علي ويدخلون بنيتي، وكثير من الناس اللي دخلوا بنيتي يا جماعه قالوا عني صديق، قالوا عني كافر. يا جماعه هل انتم نسيتوا اساس المشروع، الفكره الرئيسيه، وهجمتوا على اخطاء بشريه، اخطاء شخصيه مني انا انسان اخطيت وقلت انا اللي قلت بالغلط، ما يهم الدين، وكان مقصدي نيه صافيه وبس. يا جماعه ما ابي ابرر، كان مقصدي نيه صافيه. تدرون اللي مريحني؟ انا الحمد لله انا عارف نيتي صافيه، والله هذا اللي مريحني، اني انا عارف ان ربي عارف ان نيتي صافيه، والحمد لله دائما اجدد النيه بكل عمل اسويه، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله ان الحساب بيد ربي وليس بيد الناس. اي والله الحمد لله. تدرون ليش 5 ايام كنت ساكت ما تكلمت ابدا؟ تدرون ليش؟ لان ما كان عندي نفس اللي اتكلم. انا مو لان فهم الناس الخاطئ ابدا، لا بالعكس، انا امامكم وضحت كل الاشياء هذه، لا ابدا، وبالعكس وجب التوضيح، وغصب عني لازم اوضح، وباذن الله كل شيء راح يطبق امامكم ويتوثق تقريرا مهنيا مثل ما قلت. بس الشيء اللي خلاني ما اقدر اتحمل اني اتكلم وكل الوقت قاعد افكر هو كلام الناس اللي
نبرتني كلام الناس اللي شوهوا المشروع الخيري. والله مغبون. انا اسف يا جماعه اذا تحمست بالكلام، والله عرقت طلعت الجاكيت لاني مغبون. اللي قاعد يقول ابو فله والماسونيه قاعد يخربون الشباب، اللي غير من فرصه العمر الى نصبه العمر والاحتيال، اللي مدري شنو واللي مدري يا الله. المهم يا جماعه بدون لا اطول عليكم لاني انا وصلت الفكره، وان كل شيء باذن الله راح اوثقه، وراح يكون في تقرير مهني لكل الاشياء اللي صارت باذن الله الواحد الاحد في اقرب فتره ممكنه، الشهر هذا والشهر الجاي باذن الله، وراح اكون موجود بالساحه وراح اوثق كل الاشياء. هذه الفكره الرئيسيه اللي ابي اوصلها. اما من ناحيه الاخطاء اللي سويتها، انا انسان والانسان غير معصوم عن الخطا، انا اعتذر وما راح اجادل بالنقاط هذه. وايضا راح احط لكم مقطعين تحت بالوصف اتمنى انكم تشوفون عشان تعرفون ان مقولة اعتنق الإنسان ثم اعتنق ما شئت من الديانات هذه خطأ، وهذا خطأ شخصي مني، أنا اجتهدت وأخطيت. والله ما كان في جهات ماسونية قاعد يكلموني بالسماعات قاعد يقولوا لي كل الكلام، والله كل هذا كان اجتهاد شخصي مني، والله ثم والله، وأخطيت كإنسان. والحمد لله أخواننا صححوا لنا الأشياء هذه بدون لا يدخلون بذمتي ولا يتهجمون. أما الباقيين اللي تهجموا بدون ذكر أسامي أنا مسامحكم، إي والله أنا مسامحكم. تدرون ليش؟ لأني أنا أخطيت، أنا إنسان أخطيت، وأتمنى من الله أنه يسامحني، وأتمنى منكم أنتم أيضا أنكم تسامحوني إني قلت كلام وأنا غير دارسه وأنا غير متأكد منه. أتمنى أنكم تسامحوني. أنا مسامح كل من كفر، أنا مسامح كل من قال لي صنديق، يا عفو والله صنديق مرة واحدة. وأنا مسامح اللي دخل بنيتي، وأنا مسامح كل واحد شوه المشروع وقال إنه مشروع كاذب وسرقة، سرقة عالمية وسرقة أكبر سرقة بالعالم. يا عفو والله، يا عفو والله، صارت أكبر سرقة بالعالم. أنا مسامحكم كلكم، يا رب ربي يسامحكم. وبإذن الله كل من كان فيه شك وشك في هالموضوع هذا والى الان فيه شك، انتظر المقطع اللي راح اوثق فيه كل شيء قريبا جدا قبل لا ينتهي الشتاء باذن الله. راح اوثق فيه كل الاشياء، راح نتكلم عن كل الاشياء، ايضا التقرير المهني. وصدقوني يا جماعه جمله لكل ناجح اعداء وحاقدين، والله جمله انها حقيقيه 100%. الناس هجموا علي بشكل مجنون ونسوا فكره المشروع الخيري وركزوا فقط بالاخطاء الشخصيه اللي طلعت مني، اللي انا اعتذرت فيها واللي انا وضحتها لجمهوري الان. عزيزي المشاهد وعزيزتي المشاهده، انا ليش قاعد اسوي كل هالمشاريع الخيريه؟ هل فكرت بالسؤال هذا؟ انا بجاوبك. غير ان ربي يجعلها في ميزان حسناتنا امين يا رب العالمين. دنيويا انه يكون في وعي، ان كل انسان ناجح يستغل المنصه اللي عنده انه يسوي الخير مع متابعينه. هذا المبدا اللي انا كنت ماشي فيه من البدايه الى الان، والحمد لله. العظمه لله، الشيء العظيم اللي سويناه والعظمه لله. جمعنا 11 مليون ل 110,000 عائله. صانع محتوى ابو فله اللي تعرفون كيف بدا ب4 جدران وانا قاعد على الارض، وهذا الشيء احنا سويناه مع بعض. ما اقول انا بس سويته، احنا سويناه. كثير من الناس اللي ودها انها تسوي نفس الشيء اللي قاعد تسويه ان كان ابسط او اعلى باذن الله الواحد الاحد، لعلها تشوف الهجوم الفظيع هذا اللي جاني ويفقدون الامل او يتراخون ويقولون انا ليش اسوي مشروع خيري والناس راح تهجم عليه وراح تسالني وراح تدش بنيتي والناس تسوي فيني كذا وتقول انت السم بالعسل. اسمعني بقول شيء، ابدا لا تكترث لكلام الناس، لان كلام الناس ما راح يوقف. لا تكترث له، اكترث للناس اللي وثقوا فيه، الناس اللي وصلوك من بعد الله للمكان اللي انت فيه وقاعد تسوي اشياء والله انهم هم حاقدين ويتمنون انهم يسوون 10% من الاشياء اللي قاعد تسويها. تذكر ان الله معك، صفي نيتك لوجه الله دائما وجدد نيتك دائما، وتعلم من اخوانك اللي ينصحونك بنية صافية وقاعد ينصحونك بدون لا يتهجمون عليك ويدخلون بنيتك. هذول الناس اللي تخاف ربها ويعرفون ان ما ينفع انك تدخل بنية الواحد وبذمة الواحد. الحمد لله قبل فترة بسيطة كان في مشروع لفريق تطوعي اسمه الملهم التطوعي، جزاهم الله الف خير، جمعوا مبلغ كبير جدا وساعدوا في بناء مخيمات. هذول الناس ناخذهم قدوة في الخير. انا ما ادري هم شافوا اشياء واقتدوا فيها او لا، انا ما يهمني النقطة هذه، بل هذول ناخذهم قدوة. انا اخذهم قدوة اني اتحمس واكمل في المشاريع الخيرية وما يهمني كلام الناس الباطلة. ونفس الشيء عزيزي المشاهد، اذا ربي وفقك دائما في السر واذا يمديك في العلانية توصل الوعي هذا سويه ولا تهتم لكلام الناس. فعزيزي المشاهد اللي اقدر اقول لك اياه، انا مستمر، راح استمر بفعلي للخير وراح استمر بمحتواي وراح استمر بالشيء اللي انا اسويه، ومن يفعل الخير يكسب الدنيا والاخره. الاخره ان باذن الله ربي راح يجعلها بميزان حسناتي، وبالدنيا هي محبتكم يا جماعه. 24 مليون مشترك ومستمرين للهدف اللي هو 50 مليون مشترك زائد محبتكم يا جماعه. شوفوا بالله عليك عزيزي المشاهد، تعالوا شوف. وبالاخير يا جماعه شكرا لالاف الناس اللي جو ودعمونا معنويا بالمكان، شكرا لكل واحد اداله على الخير كفاعل، كل واحد نشر دعالنا ابتسم لنا او تبرع 150,000 متبرع، وصلنا للهدف 11 مليون 110,000 عائله، والحمد لله راح توصل لاشقائنا واخواننا غصب وراح اوثق كل شيء وراح يكون في تقرير مهني وراح يكون في كل شيء. شكرا لكم يا جماعه، والله لحظه ما راح انساها طيله ما حييت، وقبل العنين لم تنجح في البدايه فاضحك حتى تنجح يا عزيزي المشاهد.